MC Zine TNT 14 Sucre groupe La Couleur. Algérie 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 في لساني اللي صار احسن انساني، شفت الجايح بالفاني وبعتو اصلكم ثاني. Algérie في تأذي الناس، تهدم وتبني سات، تقرب بعض العلاقات، تعطي ليها تعليقات، والحقيقة ما تخفاش. قول الصح تكذب علاش، قول الصح وشد الصحيح، ربي مع الجميل الطيح. كيما انا ما يبغونيش بعض القوم يقدونيش، الكذب لا ما يحملنيش، هبط راسو ما يحكيش. نهار الصح ديما مخزون، يدخل راسو كي الفكرون. Algérie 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 Algérie. Alors حقرو بالذراع ولا بالعين، حقرو يحكي عليها MC Zine. الناس قديم كان القدر والاحترام، محبة وقوة، تواصل بالإحسان. تقدر تقول مازال كاين هاد الناس مستحضرون، طاحت قيمة الراس. واللي كيفاش راهم مرمي في الأحباس، واللي كيفاش تفاهموا عليه الناس. مازال تغيب لك حتى تفهمها، وكانت تسكت يقولوا عليك راهو خايف. إذا صدمت حطوا فيك كاع اللوم. قوي هذا الإنسان راهو قوي، sauvage سارق ملقط الدعاوي. مانيش قوي قلبي حار ثاني قوي، يداوي كلامي ذا راه يداوي. الشاوي خير من داس بالقهاوي، الوافي عندها شعال ويزيد يحافي كافي، ولا ضد الظلم راني شافي. حقرة قيس القلب وما يبراش، حقرة مرض كبير وما يخفاش. Algérie Algérie زين راحت وتحطم فيها غير الشباب. بلاد مليون ونص نقول عليها نص، خير بدا ينقص شبابها ترخص. المرض بدا يكبر اللي خلاها الاستعمار، جمعوه هلال صعيب عليك يا سلال. ودرس هذه الكلمة اللي سموها الاستقلال عكسها الإذلال. هذه لكم يا أنذال، هذه لكم يا أنذال، هذه لكم يا أنذال. أنا مواطن عادي حق لي ندعم بلادي، هذا الدم جدادي كلامي مش عادي. زين راحت وتحطم فيها غير الشباب. بلاد مليون ونص نقول عليها نص، الخير بدا ينقص شبابها ترخص. المرض بدا يكبر اللي خلاها الاستعمار، نجمة وهلال صعيبة عليك يا سلال. Algérie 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 زين راحت وتحطم فيها غير الشباب. بلاد مليون ونص نقول عليها نص، الخير بدا ينقص شبابها ترخص. المرض بدا يكبر اللي خلاها الاستعمار، نجمة وهلال صعيب عليك يا سلال. ودرس هذه الكلمة اللي سموها الاستقلال عكسها الإذلال. هذه لكم يا أنذال، هذه لكم يا أنذال، هذه لكم يا أنذال، هذه لكم يا أنذال.